السلام عليكم البنات، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الغديوه خفيفه، ساندويتش بالكفته ديال الدجاج. وهنا غادي نقدم لكم الخبز ديال الساندويتش، كيجي زوين وخفيف. نمر المقادير. عندي هنايا قد الدقيق، قد الفورس، قد الفينو. انا هنا عندي تقريبا 300 غرام، معلقه كبيره ديال الخميره، معلقه كبيره ديال السكر، الملح على حسب الذوق، انا دايره معلقه، وبيضه وحده، وجوج معالق ديال الزيت المائده، والماء دافي. على بركه الله، بسم الله. نعجنوا هذا الخبز، نخلطوا بالماء، التعجين عادي ولكن كيجي زوين وخفيف. بالنسبه للساندويتشات الا بغيتو تنوعوا شويه. كنعجنوا العجينه، نجمعوها، والماء كنزيدوه شويه بشويه. الثاني الماء على حسب الدقيق كي داير، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما كيشربش الماء. صافي كتبقاو تدلكوا فيها حتى كتجمع مزيان. ثم العجينه خصها تجي خفيفه بحال هكا، تلصق شويه في اليدين. صافي العجينه ديالنا هي وجدات. قلت لكم هي راه كتلصق شويه في اليدين، معليش، مزيان بحال هكاك. دابا ناخذو غنديروا لها شويه زيت العود، دهنا بشويه الزيت، انا دهنتها بزيت الزيتون. نتوما تقدروا تدهنوها بزيت عاديه اللي متوفر. صافي نديروها بشي بلاستيكه ولا ديروا لها بابي سيلوفان تخليوها تخمر. ديروها فشي بلاستيكه ولا ديروا لها بابي سيلوفان تخليوها تخمر واحد على حسب الجو. الا كان الجو سخون راه ما كتشدش الوقت بزاف. وانا نوريكم التتمه. البنات، ها هي العجينه ديالنا دابا خمرات. حيدو منها داك الهواء ونقسموها كويرات صغار، وغنوريكم كيفاش غنشكلوها على شكل ميني باغيت. نتوما ديروا هذا القياس، كل على حسب اللي بغيتو. كاين اللي غيبغيهم كبار شويه، كاين اللي غيبغيهم صغار، نتوما كيفاش بغيتوهم. المهم انا غنقسمها دابا وانتم كتشوفوا اش كي غندير لها، كي غنشكلها. نتوما البنات كنزيتو كنسرحها بحال هكا، نتمنى يبان لكم. من بعد كنديروا لها هكا، نتوما نشدوها مزيان من التحت
صافي ونديرها بحال هكا، بحال على شكل ميني باغيت، ونحطوها في لاطا. غير هما نبعدهم شويه على بعضياتهم. ناخذ معكم وحده اخرى، نديرها معكم شويه. ديما كنزيتو يدينا. هانتوما ما كنرقوهاش بزاف، غير كندلكوها شويه صافي. كنهزو كنبقاو نديروها، كنوريكم بصبيعاتنا. ونسدوها، نسدو لها الجناب صافي، ونقادو لها الشكل ديالها. نحطوها في اللاطه صافي، ونخليهم عاوتاني يخمروا. نرشوهم بشويه ديال الطحين ونفلحوهم بشي سكين حاد ونخليهم يخمروا. تنسالي الكميه اللي عندي وانا معاكم. هنا رشيتهم بالدقيق وفلحتهم. دابا غنغطيهم باش يعاودوا يخمروا، عاد ندخلهم الفران. غنشعل الفران على 220 درجه الفوق والتحت، ويطيبوا. نحطوه في التحت يطيبوا، نطلعهم من الفوق يتحمروا صافي ونخرجوهم. الخبز ديالنا هو خمر. دابا غندخلوه الفران كي قلت لكم على 220 حتى 240 درجه، يكون الفران سخون قبل. نديروها لتحت طيب من التحت، عاد نطلعوها الفوق باش يتحمر. من بعد نخرجوه وانا نوريكم شنو غنديروا ليه. هانتوما البنات، انا غنتبل معكم الكفته ديال الدجاج اللي غندير في الساندويتش. عندي هنايا المقادير. عندي الثومه، درس ديال الثومه، شويه ديال المطارد، مليحه على حسب الذوق، تحميره، شويه البزار، شويه الكمون، شويه ديال السكنجبير، وشويه ديال الخرقوم عرق، شويه ديال الربيع، وواحد شويه ديال الحامض، قطيره ديال الحامض. ناخذ هاد المكونات كلهم. هنا غنعصر شويه الحامض صافي. نديرها هكا صافي. نخلط هاد المكونات كلهم ونخليوها في الثلاجه تدخل مع هاد العطريه مزيان حتى نبغيو نطيبوها. الا عندكم شويه ديال لاشابلو خلطوا مع شويه ديال لاشابلو. انا حيت ما عنديش، ما متوفرش عندي دابا، كتجي احسن. صافي دابا غندخلها للثلاجه باش تشرب ديك العطريه واحد ساعه المكانه ولا اكثر كاع، متى تبغي تقدموا الساندويتش ديالكم. هانتوما البنات، ها هو الدجاج ديالنا درناها، الكفته ديال الدجاج درناها كطيب صافي. دابا غنبداو ندهنوهم بشويه الزيت ونقلبوا فيهم باش كيجيو محمرين صافي. كنبقاو بحال هكا ندهنو فيهم ونقلبوا فيهم حتى كيتحمروا وطيبوا مزيان، وعاد نديرهم في الساندويتش. ها هما الخبيزات ديالنا خرجناهم دابا من الفران. غنغطيوهم واحد 10 دقائق عاد نعمروهم باش ما بغينا. هانتوما البنات، هذه هي البطاطا اللي غنرافق مع الساندويتش ديالي. هذا انا راه كندير القياس ديال فرد واحد. عندي بطاطا واحده كبيره، نزيد عليها شويه التحميره بحال هكا، نزيد شويه البزار، نقول راس معلقه صغيره، ندير الملحه كتبقى ديما على حسب الذوق. ندير لها شويه الزيت. هنا غندير لها شويه زيت الروميه حيت باقي غادي نخدم، باقي غنزيد لها حوايج اخرين. هنا اصلا البطاطا ديالي راه تسلقات واحد شويه، غير واحد دقيقه بحال هكاك صافي. بعد كنهز الشب كنحركها صافي. دابا كندخلها للفران شاعل لتحت والفوق على درجه حراره ديال 240 درجه. طيب ونوريكم التتمه. هذه هي الشموره اللي غنرافقوا مع البطاطا، فيها الربيع والثومه والزبده، وغنحطهم فوق العافيه تذوب الزبده وداك
طيب ديك الثومه مع داك الربيع تيطلقوا مزيان، وغنديرهم البطاطا. البطاطا ديالنا هي حتى هي درناها في الفران كطيب، غير تحمر وتكون مقرمشه، عاد نديرو لها الشرموله ديالها حتى هي. هانتوما خواتاتي الخبيزات ديالنا كي قلت لكم خرجوا من الفران وغطيوهم شويه، هما كيجيو رطبين. ديروا فيهم اي ساندويتش، كفته، اي حاجه كانت عندكم تقدروا ديروها فيها، كيجيو زوينين كيجيو رطبين. انا دابا غنصايب معكم واحد ساندويتش. ناخذ شي وحيده نحلها معكم. نتوما شفتوا الداخل ديالها، ندير فيه شويه. انا عندي هنا لاصوص ديال الساندويتش، غندير فيه شويه. نديرو شويه الخس. ساندويتش اي حاجه كتبغيها كتقدري ديريها فيها. غندير شويه طماطيشه طريفات، وناخذ هذا ونديرو فيها. سمحوا لي، انا كنفضل هذا نقطعو على جوج. الكفته ديال الدجاج صافي، وكندير لها بحال هكا. بغيتي تزيدو فرماج كتزيدوه اللي بغيتو، وانا غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. هانتوما البنات، ها هو دابا الساندويتش ديالنا وجد. درتو بالكفته ديال الدجاج، درت فيه مطيشه مقطعه والخس، وها هي البطاطا ديالنا ملي طابت في الفران. خديت الثومه وربيع وشويه الزبده درتو في المقله، خويتو عليهم، فكيت عليهم شويه الفرماج احمر. وهنا واحد السلطه ديال الباربا، فكيت الباربا ودرت لها شويه ديال السكر صافي. وهذا هو الخبيزات ديالنا ديال الساندويتش، بالصحه والراحه. وكنتمنى هاد الوجبه تنال الاعجاب ديالكم، ودعمونا بلايك وابوني وبارطاج، ولا كان شي كومونتير حتى هو مرحبا. اي انتقادات اي حاجه زوينه. هنا كنقول لكم مع السلامه.